سلام سلام صحاباتي، كي راكم دايرين؟ كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. جيت نبارطاجي مع خواتاتي روتيني لنهار اليوم في vlog قصير وخفيف وظريف. المهم ما نسمحش فيكم، راني قاع لاهية وقلت نروح ندير طله خفيفة على الشيرات خواتاتي، نديرو فطورنا مع بعض ومن بعد راني رايحة ندير les mèches ونولي معاكم باش تعطوني رايكم كي جاوني دايرين، الا جاوني شابين، الا جاو عليا même la couleur. شيرات خواتاتي ما تنسونيش وال like، شيرات ال like باش يطلع لي الفيديو. شيرات ما تنسوش شيرات خواتاتي باش تشجعوني وتدعموني، كل يوم نجي نطلع على خواتاتي في فيديو جديد. وقلت تاني درت لهم الشوفلير وقلت تاني ندير لهم المقارون. راكم عارفين الدراري قالوا لي ما ناكلوش الشوفلير، اما اللي تاني جبت المقارون وقلت نقليه لهم بشوية كفته الشيرات كما راكم تشوفوا. خدمتها وخبزتها ودرت المقارون فيت. وهنايا بعد ما فاض وسددته كما راكم تشوفوا شيرات خواتاتي، نقول كاع المشتركات تاوعي القدم نتوما عائلتي الثانية، ونقول اللي التحقوا جديد بالقناة تاعي مرحبا بكم عند اختكم وحبيبتكم ام ليليا. ونقول لي مازال ما دار لي اشتراك في القناة يدير لي اشتراك ويفعل الجرس باش يوصله جديد. وهنا بعد ما قليت كلشي شيرات خواتاتي وفطرتهم وغسلت مواعين، ايا لبست وراهم وصلني المسيو باش ندير les mèches شيرات ونولي معاكم باش تقولوا لي لا جاوني شابين ولا لا. صاي شيرات خواتاتي وخلوا لي les commentaires شابين وحلوين كيفكم الشيرات. شوفوا الشيرات كي جاو، شوفوا انا بغيت هاد la couleur، شوفوا كشابه الشيرات خواتاتي، بغيتهم وحده بوحده. شوفوا كي صافيين ونقيين. شوفوا الشيرات، شوفوا واعطوني رايكم في les commentaires. وكما قلت لكم خواتاتي ديروا لي like، شجعوني، حفزوني الشيرات باش كل يوم نجي نطلع لكم في فيديو جديد. شيرات خواتاتي كما قلت لكم اليوم والله ما كنت دايرة programme باش ندير لكم فيديو، بصح قلت نروح نطلع على خواتاتي ندير لهم غير vlog قصير مهم نطلع عليهم. وهنايا وقت الحشا الشيرات درت لهم طاكوس منزلي كما راكم تشوفوا، جا شباب وشهي وبنين وشهيت خواتاتي في الجنة. انا من الفوق درت له الكومونبيل كما راكم تشوفوا انايا واللؤه. شوفوا شيرات خواتاتي كي جا شباب وبنين. شوفوا سمحوا لي شيرات خواتاتي شهيتكم في الجنة. ايوا الشيرات، ومنا نقول لخواتاتي والله لا نبغيكم بزاف بزاف بزاف. وال like الشيرات ال like ما تنسوش اختكم. ايوا ونعاود نطلع على خواتاتي في فيديو جديد. bye bye فراشاتي.